يا قمر لقينا ونور ليالينا. بتحبني؟ وأنا بحبك. أنا ما وقفت أحلم فيك. رمضان مبلش الليلة عنا. كيف يعني؟ ما عم بقدر شيل عيني عنه. ابتداء من 7 المساء. هذه عم تسألي؟ ما فينا نعيش بدونه حتى نتشارك كل شيء مع بعض. ايوه. يا قمر لقينا ونور ليالينا، تنبقى سوا نحقق امانينا. لقينا.